العم ما احلى هالفرش يا ابو خالد، من وين بتجيب هالسوالف هاي؟ نفد منك هالمرة. اذكر الله يا زلمة، انا كم مرة قايل لك؟ ما شاء الله. كل شغلي بهالبيت انا تارك لها حل معك، وهاي حل المدمر. العمى، معقول يروح بقعة الزيت؟ تعال قرب انت والمتابعين، شوف لي هالبقعة، تمام؟ قطعة القماش وبهالمدمر راح شيله، لا غسيل ولا غسالة ولا غيره. هات نشوف. مباشرة. تمام؟ هون ما ضل زيت. خالصين. ابو خالد، احنا ما لنا مخططين انه ينزل زيت. لا والله، جون انكبت معنا اول كاسه بالغلط. اي والله هذيك. ورد مرة ثانية عندنا الفيديو. خير، المهم من الاخير هات لنشوف. صار في عندنا عن جد زيت هون. صور الفيديو يا شباب. هيك انا عندي ثقة. انتهى. خالصين. مدمر. اول شيء يا شباب العين حق، اذكروا الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. رحلة عمرة مجانية مقدمة من شركة المدمر بمناسبة إطلاق Pink Clean المدمر للأقمشة. لحتى تشارك في post راح نثبت لكم إياه بأول تعليق، بتفوتوا على ال post بتقروا شروط المسابقة اللي هي المشاركة، مشاركة ال post أو صور فيديو قصير وتجربتك مع أي منتج من منتجات المدمر، وانشر الفيديو بتعليق، هيك بكونك دخلت السحب تلقائيا. شركة Pink Clean المدمر حاصلة على باركود دولي وشهادة ايزو، مطلوب وكلاء خارج سوريا.